يا مساء الخير، يا مساء السعادة، يا مساء العضلات والتمارين الرياضية. مشوارنا مستمر في برنامج body building، واكيد راح نكمل معاكم التحديات والتمارين مع الكابتن طارق الشخص. بعد الفاصل راح نواصل معاكم المشوار والتمارين الرياضية، تابعونا. غصت هني طارق، انا المكان ضيق وايد، بس تمرين مهم صح؟ اي بالنسبة حق الخلفي وايد، بس هذا التمرين اللاعب لازم يحط باله من التمرين. انا حاشتني اصابه منه، من هالتمرين هذا؟ من هذا التمرين. وابراهيم سامي هم حاشته اصابه. ابراهيم سامي محترف بعد. المحترف. اثنينكم محترفين تعورتوا. اي لان بالكم بان المكرش اللي يلعب. خاصة التمرين هذا ما يحتاج وزن، الوزن اللي تقدر عليه، لان اهم شيء التكنيك نفس ما قلت لك، لان وزن عالي مرة واحدة ما تحس بنفسك، ممكن ريلك تطيح العضلة، وممكن تتعب بعد، تمزق خلفي على طول، والركبة تتاذى لانها بعد وزن العضلة الخلفية تمزق. فهذا التمرين الواحد لازم يحط باله منه، ضروري ضروري. زين شنو اهميته حق اللاعب؟ الحين انا بلعب مثلا تمرنت كل تمارين الحلقة الماضية اللي سويناها، الحلقة هذه شنو اهمية هذا؟ طبعا حق العضلة الخلفية، حق الرجلين، العضلة الخلفية. الحين انا بطوله وداش عندي العضلة الامامية والجانبيه ايش حالاتها؟ العضلة الخلفية شنو اهميتها في العرض؟ اكيد انت البطولة ما راح بس توقف قدام، هم بتلف بعد بيشوفون ال back، يعني بيشوف الظهر والعضله الخلفية بالنسبة للريل من فوق لتحت، فلازم تكون عضلتك نفس ما العضلة الامامية كبيرة، هم العضلة الخلفية لازم تكون كبيرة. فاجباري غصب عليك كلاعب كمال اجسام اكيد بطوله تكون عندك العضلة هذه. وهو حتى اي واحد، اي رياضي عادي، العضلة الخلفية لازم هو بيحرك عضلات جسمه كلها، بيوازن جسمه، وخاصة الارجل فيها كذا عضلة، وايد عضلات فيها بالنسبة للاماميه، الخلفية، الجانبية، البطات، فعشان كذي شوي تمرين الرجلين متعب. ذكرتني بسالفة لما قلت ابراهيم سامي. ايه مرة مرات قابلته ببرنامج كان يقول لي مشعل انا بالنسبة حق الغذاء اليوم اللي اكون فيه off، يعني ك cheat meal على قولتهم، اليوم الوجبة المفتوحة مثل ما بعض يسميه، يقول انا اخلي الوجبة المفتوحة مع تمرين الريول. ايه لانه يكون في مجهود عالي. يعني ليش هو؟ لانه هو راح ياكل fat او ياكل دهن، فهذا شيء حرقه. بالنسبة لك انت التمرين، انا بوصل الموضوع لك انت، انت شو تسوي؟ انا بالنسبة تبي تعرف الوجبة المفتوحة ولا تبي تعرف يوم الريل؟ لا الوجبة المفتوحة. الوجبة المفتوحة انا احب دائما افتح يوم الجمعة عشان حتى اتجمع مع اسرتي وعائلتي، وخاصة الريوق انا اهتم فيه. يمكن انا اختلف تماما عن لاعب الحديد، لاعب الحديد يتمنى يوم يفتح يبي ياكل برجر او مكبوس دياي، انا لا، انا احب الريوق، خاصة الريوق عندي احب اكل خبز ايراني وجبن ابيض. حار ولا تسخن في البيت؟ لازم حار. الخباز على طول ونخي وشاي. انا هذه وجبة مفتوحة مالتي. الوجبة صارت كلها carb، وين البروتين فيها؟ انت بعد اللي تشتهيه بتاكله. انا سمعت ان انت بعد ما تحب الاكل المطاعم، تحب اكل البيت. نهائيا نهائيا اكل مطاعم ما احبه، او عامة اي شيء فيه دهن ما اقدر، خلاص انا تعودت فترة طويلة اسوي سنة كاملة diet حتى لو ما عندي تجهيز. نعم. تلاقي دائما اكلي نظيف، تعودوا البيت يعني ما يحطوا لي في الاكل دهن، السكريات شيء قليل جدا، احب يعني حتى لو بحلي او باكل شيء سكر الطبيعي اللي هو يعني من الفاكهة. ام العيال ام هاشم مرتاحة ما تطبخ وتعور راسها الا حق اليهال. لا والله هو بس عادي الساعة 3 الفجر اقومها تقوم تسوي الاكل. قاعدة هذا الفجر بعد انت تيوع، لان انت اكلك كل ساعتين ثلاثة بتاكل. الله يعطيها العافية ان شاء الله يا رب. ندش الجولة يلا. قواك الله. عطني المعلومات المهمة. اي هذا طبعا المشاهد يعرفها او راح نلعب واحدة واحدة. اهم شيء التكنيك، 1 2 3 4 وبتصعد صعده كاملة. بعد مرة؟ اي 3 4 صعده كاملة. حلو حلو حلو. 3 4 بعدين صعده كاملة. ايوه. والتركيز كله سواء انت قاعد تنزل وزن او ترفع الوزن. ممكن لاعب ياخذ الحماس يبي يزيد الوزن. مو مهم، لا تحس انك انت الوزن هي اللي بتطلع عضلة، لا التكنيك هذا هو اللي راح يخلي العضلة تشد عندك او ضخ الدم يوصل للعضله. يعني نصيحة الكابتن طارق الشخص انه مو مهم الوزن، اكيد المهم انك انت تلعب صح. وبتلعب بطيء وبتكنيك. اذا لعبت الطريقة هذه، لعبها كابتن ترى الطريقة مو سهلة، انت قاعد تشوفها سهلة، انت مرتاح، انت قاعد في بيتك مرتاح، لكن لما تجرب تلعب بالطريقة هذه بالراحة في timing معين. راح يصير ضخ الدم بشكل مو طبيعي، انك انت ما تكمل حتى ب 10 كيلو او 5 كيلو، راح تحس ان ال 5 كيلو هذه مو بعينك كانها 30 كيلو، ولا ايش رايك؟ اكيد. وطبعا دائما انا يعني انصح حتى اللاعبين قبل لا يدش تمرين رجلين، خاصة تمرين رجلين، لازم الاحماء، طريقه الاحماء، التسخين. التسخين اول شيء لو ال cardio لو ربع ساعة 10 دقائق، وبعدين يسوي stretch ات ويبلش باوزان خفيفة، ياخذ تكرارات. حلو. جولة جولتين ثلاث تكرارات لين يحس العضلة، يعني يحس فيها حرقه. انا وايد يسالوني على ابونا، عندي برنامج كمال اجسام وكذي سوالف، يقولوا لي مشعل الحين احنا بندش النادي نلعب اول شيء 10 دقائق ولا ربع ساعة ولا نص ساعة ولا ساعة. عن نفسي انا فترة من الفترات كنت ادش النادي ال cardio مالي ابلش فيه 45 دقيقة او نص ساعة قبل اتمرن. لا، احنا نخلي دائما ال cardio بعد التمرين. ليش؟ لان انت عشان طاقتك لا تخليها كلها في ال cardio، ممكن تتسخن في 10 دقائق او لربع ساعة. ودائما اللي حاب يلعب cardio لا يلعب يوم الرجلين، يعني يوم عندك صدر، او لان انت already انت المجهود عالي على الريل، وهم بتلعب cardio ما راح تبني عضل كذي. ممكن على القاري العادي اللي انت قاعد على احرك عادي، ولو هذا تسخين تخليه، لكن يوم اللي انت بتلعب cardio انسى ال cardio، تخليه ايوه تخليه ويا اي عضلة ثانية. بس تلعب لك يوم الريول طارق الشخص ما ينصح ان الواحد يمشي او انه ما تلعب، تسخين فقط، تسخين بس. حلو. الجولة الثانية نبلش؟ ايه يلا. تبي نجرب عنك انا ولا؟ والله تعال، تبي تجرب تعال. مو متمرن فيعني بس عشان ما نبي المهم لك انت ان شاء الله يا رب. حلو. فغالبا التمرين هذا تفضل يكون كم جولة؟ العبها انا 4 جولات. 4 جولات 12 طقه، 12 ل 15 عده. اي تفرق طارق من واحد لواحد، مثلا من طارق لي انا يعني بالعدات بالجولات في فرق يعني بين التمارين بيني وبينك مثلا؟ لا مو سالفة فرق، هني يختلف انت شنو تبي من العضلة. اذا انت تبي بالوقت ال off season تبي تكبر العضلة، ممكن تحط وزن، ما انا ما اقول وزن، الوزن الزايد، وزن شوي يكون يعني اكثر من العادة اللي انت تلعبه. وتقلل العدات عشان تضخم، تسوي bulk، حتى عشان يصير العضلة فيها bulk، يصير نقول bulk يعني يصير حجمها اكبر. حلو. وقت نقول التنشيف بنزيد بالعدات حتى عشان التغطية. اذا واحد ما له شغل لا بال off season ولا بالتنشيف، واحد عادي يلعب 10 عدات ل 12 عده كافي. بس اذا انا ما اشوف بطولات، ما ابي اكون يعني لي علاقة بالموضوع هذا، ابي اكون انسان عادي اروح النادي اتمرن وبس. من 10 ل 12 maximum 15، ما يزود عن كذي. هذا راي الكابتن طارق الشخص. عموما احنا الحين خلصنا، لكن طارق ما خلص التمرين، فراح نخلي طارق يتمرن على راحته لانه وايد صارت معاه وقاعد يبرد من السوالف هذه. راح اكمل معاكم ان شاء الله سوالفنا مع طارق بعد الفاصل، تابعونا. كابتن، في وايد ناس اسولف معاهم يقول لك انا لما اطلع من تمرين الريول احس بتشنجات، ريل تعورني، طبعا مو اصابه بس يحس باحساس مو مريح بعد التمرين، يعني بيمشي على الدرج مو قادر يمشي على الدرج، هذا اللي يوقف شوي ينطر. فشلون نحل المشكلة هذه؟ لانه وايد متعبة وايد مزعجة. طبعا انا افضل دائما خاصة بتمرين الرجل، او هو مو بس للرجل، اي تمرين ثاني. نعم. ان الواحد دائما يسوي اطاله، يسوي stretch ات حق العضلة، هم تبعد عن الاصابات، هم العضلة تاخذ وضعها الطبيعي، هم ضخ الدم الطبيعي، يرد العضلة ترد طبيعية، وهم يكون يرتاح، يعني ما تكون العضلة شاده عنده. خاصة اول ما ندش النادي بعد فترة منقطع عن التمرين، حوشك اسبوع الشامل اكيد تتمرن تحس ان انت معضل وايد يومها من الورمه هذه. هذا يحتاج نفس الفكرة، بس احنا دائما نحتاج اسبوعيا نسوي مساج، لازم جلسه مساج. نعم. حتى تفتش العضلة، تفتش العضلة والعضله ترد يعني على وضعها الطبيعي، وحتى العضلة تكبر عندك. مرت عليك شغله مرة سمعتها انا اللي هي عقده عضلية، صدق مرات العضلات تنعقد يصير في شيء بالالياف ولا تاليف؟ والله لا، مو انا صراحة مو شغلي هذا شغل ما مر عليك المتخصص اللي ممكن انت ما مر عليك شيء هذا؟ ممكن صحيح، انا ما ادري. لا مو صحيح، مو صحيح. إيه؟ ما صارت معك من قبل؟ لا ما الحمد لله، انا ما حشت ولا انا الحمد لله، بس اسمع فيها مرة. ولكن يمكن بالنسبة للعلاج الطبيعي هم اخبر في هذا الشيء، يعني انا دائما حتى تحوشني اصابات او في شد او شيء، انا اروح للناس المختصة. في العلاج الطبيعي او المساج. ما اروح حق واحد يالف علي. لا اكيد، يقول معلومات مو صحيحه. لا اكيد، كل واحد له اختصاصه وكل واحد له علمه. زين، على طاري ال stretch ات خلينا نشوف كم حركة نوريها. عندنا كذا طريقه بالنسبة للارجل. بما اول شيء راح اسوي معاك انا يعني. اول شيء احنا نفتح الريل وتنزل شوي شوي لين تنزل تحت، تاخذ لك 15 20 عده، ثلاث مرات 4 مرات لين تحس العضلة يصير في استطاله. ايوه استطاله. بعدين تيجي قدام شوي نفس الشيء، هم تعد 15 20 وتقوم تبدل. بس هذا مو كأنها نفس التسخين اول ما تمرن؟ هو الفكرة اول ما تبلش بتسخن، بتسوي اطاله، ولما تخلص تمرينك هم راح تسوي اطاله. انت وقت اللاعب اللي يتمرن راح يحس في حتى عضلته تكون مرتاحة، راح ترتاح حتى الشد. هذه شنو هذه؟ هذه بالنسبة للعضله الامامية، تخليها تتهم معاك اطاله. ايوه إطالة، حتى الشد راح يروح منك ما شاء الله. واهم شيء احنا قاعد نسوي الاطالات هذه حتى علشان اي ناحية ثانية عشان الكاميرا. ايه ما مصور انا. نسوي الحركات هذه دائما حتى علشان الاصابات، هي اهم شيء ان تبعد الاصابات عنك. زين، بما انك انت كابتن في الرياضة ومرني عليك ناس وايد، اللي يلعب كره يتمرن عندك، اللي يلعب كره سله، كره يد، ايا كان. الاطالة هذه اذا انا العب كره سخنت لعبت، لما اخلص هم بعد اسوي اطاله؟ اكيد. انا قاعد العب كره مو حديد. اكيد. اي رياضة كانت؟ اي رياضة، واسال اي لاعب كره قول له انتم بعد ما تخلصون التمرين او ليش انت شوف الفرق الاوروبية، انا اللي اشوفه بالتلفزيون يخلصون مباراة، يخلص اللعب ياخذهم المدرب 5 دقائق يسوون اطالات ويدشون. انا سمعت انك تتابع مدريد فيمكن مدربهم وايد عاجبك مال الاطالة وكذي. والله انا ما اتابع كره ولكن في اي رياضة تحتاج الاطالة هذه اساسية. الحين انا خلصت تمرين، تعبت التمرين وايد ارهقت. البعض يقول لك لما تخلص تمرين خذ لك scoop بروتين. ايش موضوع البروتينات؟ ايش موضوع المكملات الغذائية؟ ايش رايك فيها كونك انت احد المدربين ولك علاقة في الموضوع؟ شوف مشعل، احنا للاسف يعني البروتين انا ما اقول سيء ولا اقول انه هو زين، احنا للاسف صار عندنا البروتين شغله تجارية اكثر ما اللاعب اللي يستفيد منه. نعم. يعني انا ما اعتمد على البروتين كثر ما اعتمد على التغذية والاكل الطبيعي افضل من البروتين. حلو. يعني اللاعب لا يعتمد على البروتينات والحبوب والامور هذه، حتى اذا عود نفسه على الحبوب معدته ما راح تتحمل، ما راح يقدر ياكل، راح يسد شهيته. نعم. فلا، اهم شيء الاكل الطبيعي. البروتين هو مكمل، ممكن انت تاخذه بعد التمرين، مجرد ان تسد يوعك لين توصل البيت تاكل وجبتك. حلو. لكن لا تخلي طول اليوم بروتين. حتى الحبوب لا تصير ان انا اخذ مثلا amino acid و BCAA و glutamine و لا، احنا ناخذ الاساسيات، ال multivitamin، الفيتامين C، يعني 3 شغلات، شغلتين خلاص. ما يحتاج انا اخذ المكملات هذه كلها. انا اشوف في ناس يشيل جنطه هالكبر كلها بروتينات، مو محتاج هذا كله. زين متى بتاكل؟ تعرف مال البنزين يحطونه هذا، يحط لك هالكثر بروتينات، هذه معده. فانا ما انصح. انا طبعا للاسف قاعد اشوف احنا بالسنين السابقة كنا ما نعرف الا بروتين و amino acid. الحين المسكين اللاعب يدش محل الموظف يبيع له بروتين و BCAA وجلوتامين وزنك وكيوتن و و و و و عشان شنو؟ من اخذ المعلومة الصحيحة لاحتياجي من المكملات الغذائية؟ تاخذ المعلومة الصحيحة من الانسان اللي ما له مصلحة. الانسان اللي ما له مصلحة انه يبي يبيعك، يبي يستفيد منك. حلو. تاخذ الانسان، انا لما يجيني لاعب اعطيه اللي هو محتاجه فقط، ما اعطيه انا فوق طاقته. ولكن للاسف اللي قاعد اشوفه الحين اغلب المدربين، لان كل مدرب صار مستفيد من محل، وكل محل ما يبي يطلعك بفاتوره 20 25، لا اقل شيء 200 دينار ومربح بالنسبة له، بيطلع ومربح. فهذا الشيء over على صحتك قبل الفلوس، هي مو سالفة فلوس، ولكن صحة الانسان قبل كل شيء. احنا اعتمادنا على الاكل والتمرين بعدين الامور. واللي ما يقدر ينظم اكله، عنده مشاكل في دوامه، في روتين حياته، السلوك الغذائي نوعا ما لك عليه، هل تنصحه ياخذ الامور هذه ولا نفس الشيء؟ اللي يبي يعدل اكله ويبي يضبط اكله، الحين احنا الحمد لله في تطور، صار عندنا مطاعم وايد، صار عندنا الواحد يقدر ياخذ اكله لو دوامه 24 ساعة. المطاعم الاكل الصحي والخاصة بالدايت صارت وايد، والشباب الكويتيين ما شاء الله عليهم هم اللي دايرينها ويطبخون بيدهم بعد ما شاء الله عليهم. نعم صارت مطاعم وايد، ولكن مع احترامي حق الجميع، انا بالنسبة لي انا اكل البيت. اكل البيت ما تخليك تاكل برا البيت. انا الله يسلمك ما اكل. الله يعطيك العافية ان شاء الله يا رب، دائما بطل مبدع في مجالك، دائما اسم يشرف اكيد الكويت في انجازاته، وان شاء الله يا رب البطولة اللي جاية ان شاء الله باشراف الكابتن علي نشوف علم الكويت مرفوع ان شاء الله باذن الله، وفالك الذهب حبيبي والمركز الاول ما قصر امام المحترفين وليس الهواة ان شاء الله باذن الله. مشكور كابتن حبيبي، دعواتك، تسلم، يعطيك العافية. الله يعافيك. فاصل وان شاء الله راح نواصل معاكم في برنامج body building، وضيفنا مثل ما شفتوا الكابتن والبطل طارق الشمس. Preview. الفقرة هذه فقرة التحدي، الرقم راح تجيبه يمكن ينكسر من لاعب ثاني ويمكن لا، يمكن يتم معانا على مدى البرنامج، يمكن الاسبوع الجاي يجي احد اللاعبين ويكسر الوزن مالك بال squat. جاهز ولا مو جاهز؟ ال squat عشان تكون في معلومة، ايه ال squat نزلة كاملة، يعني الفخذ الخلفي يحوش البطة. انا معاك، انا معاك، انا راح اكون الحكم في هذه اللعبة، وراح الاحظ كل لاعب قاعد يبوق، أيوة. قاعد يزرق وزن، نوع الجهاز، اذا يعني واحد بيلعب حر ترى له advantage، فانت وحظك. تستمر تستمر ان شاء الله تكون البطل، ما تستمر هم انت بطل. عاد في هديه من في جائزة ولا تبي عيوني؟ حبيبي حبيب قلبي عمرك. ركزوا معاي، الحين بيشيل طارق الشخص ما يقارب 100 والبار 20، يعني 120 كيلو. روح يا الوحش، روح ان شاء الله عليك. ما نزلت نزله كاملة ترى 100%. ها؟ ما نزل؟ مو 100%. تعيدها بعد مرة؟ نعيد بعد مرة يلا، بس خليه ياخذ نفس لأن الوزن ثقيل وهو يلعب هالأيام تكنيك مو وزن كثر ما يقدر. الحين بيعيدها، جاهز ولا مو جاهز؟ ان شاء الله جاهز. ناخذ نفس. طبعا إذا حافظ على الرقم لآخر البرنامج كان بها، إذا ما حافظ على الرقم بيكون معنا بطل ثاني في برنامج body building. اجرب حظي انا يا جماعة، لا انا كلش ما اقدر اوزن هذا. يلا يلا ابو هاشم خلينا نشوف، تتوقعون يقدر كامل ولا لا؟ الحين يبين معانا. 3 2 1 روح الوحش. بعد حلو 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 حلو، نزله كاملة 220 كيلو، نزله كاملة 220 كيلو مع البطل من اكيد من ابطال العالم طارق الشخص. نشوف منو في المستقبل راح يكسر رقم طارق الشخص. خلكم معنا بالحلقات هي وبتشوفون هل طارق بيستمر بطل ولا بيلعب من اللاعبين يكسر رقمه. زين لو يا لاعب وخذ رقمك اكسره، ايش راح تسوي؟ بالعافية. تدش معنا بعد مرة؟ بالعافية. تحدي يصير؟ ليش لا، يلا. الساعة المباركة. يلا فاصل ونواصل معاكم وبرنامج body building. بسم الله الرحمن الرحيم، ارحب فيكم اخواني المشاهدين واخواتي المشاهدات في حلقة جديدة من برنامج body building، وهذه الفقرة المخصصة للتغذيه والتغذيه الرياضية خاصة للاعبي كمال الاجسام. تكلمت المرات اللي طافت عن الكربوهيدرات، شنو اهميتها للجسم، شنو اهميتها للبناء العضلي، واهميتها في نقول احنا اداء الرياضة كمال الاجسام على اكمل وجه. اليوم راح اتكلم عن البروتين. البروتين مثل ما هو معروف هو اساس او اكثر ما يركز على الرياضيين هو البروتين. البروتين مو بس بناء العضلة، هو اللي بناء كل خليه في الجسم. البروتين مو بس فقط لتقسيمه العضلة او والله زيادة مثلا العضلات، ايضا لبناء انسجة الجسم، خلايا الجسم، تقوية المناعة. فالاحماض الامينية جدا اساسية للجسم، مو بس للبناء العضلي. فاذا انت شخص ما تاكل بروتين، لا، لازم تعيد التفكير مع نفسك، لازم تاخذ شغلات عالية بالبروتين او مصادر غذائية عالية بالبروتين. كم يحتاج نقول احنا لاعبي كمال اجسام من البروتين مصادر غذائية؟ وراح اتكلم انا عن المكملات بعدين. مصادر نقول احنا كمية البروتين باليوم تختلف مثل ما قلت لكم على حسب الهدف الرياضة، لكن بشكل عام الطبيعي اللي بيزيد كبداية تو بادي يبدا لاعب يصير لاعب كمال اجسام ويبي يلعب حديد، تقريبا من 1.2 جرام الى 1.6 جرام لكل كيلوغرام من وزنك. يعني 1.6 تضربها بوزنك الحالي عشان تطلع لك كم كمية بروتين باليوم، وتقسم كمية البروتين هذه اللي تطلع بالجرامات على الوجبات الموجودة، وأيضا لازم تكون شاملة المكملات. فالبروتين أيضا مهم جدا أن ناخذه بعد التمرين مباشرة، راح أتكلم عنها بعدين، لكن ضروري البروتين مو بس فقط أنك تاخذه بعد التمرين، الأفضل أنك تقسمه طول اليوم. الدراسات أكدت بأن لعملية استشفاء العضلي وإعادة تكوين نقول إحنا البروتين تعزيز بناء العضلات، الأفضل أنك توزع البروتين طول اليوم، أفضل من تاخذه بعد التمرين مباشرة. اخذه بعد التمرين مباشرة ماكو مشكلة، عملية استشفاء تاخذ لك 100 جرام مثلا دياي أو 200 على حسب هدفك، لكن طول اليوم إنه ما يكون في بروتين أو تكون مصادر الأكل قليلة البروتين، لا، لازم يكون توزيعه متساوية طول اليوم. أعطيكم أمثلة على وجبات معينة وكم تعطي نقول إحنا كمية بروتين. نقول إحنا إذا جبنا صدر دياي 200 جرام راح يعادل تقريبا 40 جرام بروتين كوزن. إذا قلنا إحنا علبة روبة راح تعطي 8 إلى 10 جرام بروتين. تبون أيضا أنواع غذائية أخرى فيها بروتينات عالية، إن شاء الله تتابعون الحلقات الجاية. تمرنا وتعبنا، طبعا هو تعب مو انا مالي شغل، انا بس قاعد احاور واسولف وياه، وهو تعب وايد لان تمرينه كان وايد صعب، من اصعب التمارين بصراحة لريول. اي نعم، يبي له مجهود وتكنيك وقوه واوزان، نعم. لان عضلة مهمة، لكن سولفنا وايد عن العضلات، خلينا نسولف عن التغذية شوي، ايش رايك؟ بالنسبة للتغذيه نفس ما قلت لك، ابي المعلومة اللي قلت لي اياها تحت الهواء. التجهيز دائما في لا مدارس ولا طرق معينة. حلو. انت تدري مشعل احنا لا أننا دارسين او ان احنا درسنا في التغذية، ولكن الحمد لله على الخبرة ومعلوماتنا واللي تعلمناه مدى السنين. نعم. المدرسة الحديثة اللي قاعد يمشي عليها حتى المدرب مالي الكابتن علي، اللي دارجه بالكويت ولا للحين ما وصلت الكويت؟ والله انا ما اشوف بالكويت قاعد يسوونها، ولكن انا هذه الحين انا قاعد اسويها. عطني معلومات. وايد في تطور فيها، تطورت منها من ناحية التغذية. يعني اول شيء شوف وزنك وطولك وشوف فصيلة دمك. حلو. لان فصائل الدم في امور تمشي مع اي شخص. شنو الامور هذه؟ يعني الاكل من ناحية البروتين او من ناحية الكربوهيدرات. خلينا نتكلم الكويتي، العيش، البطاط، أيوة. الدياي، يعني اللحم. يعني مثلا انا فصيلة دمي B زائد. حلو. ال B زائد انا لو اكل عيش حتى بطني ما يتحمل، ممكن ينتفخ علي او ما اقدر انام بالليل. حلو. ولكن غير لي نوع ال carb، قال لي اكل بطاط. البطاطا الحلوة ولا العادية؟ اي نوع بطاط ما في مشكلة. المهم مو عيش. المهم توخر على العيش نهائيا، توخر على العيش. ناكل عيش يمكن مرة واحدة في اليوم، لكن اغلب الوجبات الثانية كلها بطاطا. هذا بالنسبة حق ال B plus. ايوه حق ال B plus. والبروتين؟ البروتين اللحوم ما يعطيني ستيك، لحم بقري ما يعطيني، يعطيني لحم غنم او لحم ماعز. وهذا ال style وهذا الفكر مو موجود بالكويت نهائيا؟ ممكن مر عليك احد بالكويت يستخدم نفس النظريات جدا، لكن انا اغلب الابطال والموجودين ما قاعد اشوفهم كذي. ممكن هو بس يشوف جسمك ينزل carb وارفع carb ونزل وصعد، والاكل المعتاد اللي اكل عيش ودياي. وعيش السمك وعيش اللحم. زين الحين انا جاي بشارك ببطولة او بعدل من هيكل جسمي كعضلات نقدر نقول نسبه دهون في الجسم، الامور هذه كلها. اول شيء اسويه حتى اوصل لفكر الكابتن مالك والفكر الخاص بالمدرسة الجديدة، اروح حق منو بالضبط حتى يقرر شنو نوع الاكل اللي اكله؟ برايك الشخصي انت كمدرب وعارف الموضوع هذا. طبعا شوف، احنا لاعب كمال اجسام ما عندنا الدكتور او المتخصص او متخصص للتغذيه انه يفيدني انا كلاعب. نعم. يعني ممكن الدكتور التغذية يفيد الانسان الطبيعي، الانسان اللي يبي يضعف او الانسان المتين اللي فيه سمنه ويبي يضعف ممكن يفيده. او الضعيف يبي يمتن. ايوه عكس. لكن احنا بالنسبة لنا احنا شوي تغذيتنا غير، لان نعتمد على البروتين العالي ونعتمد حتى على الكربوهيدرات، ومتى بترفع ومتى يعني بتنزل. افهم من كلامك ما في احد متخصص متخصص كدكتور ما في، ولكن انا يعني دائما انا اقول حق اي شخص انت بتروح روح لشخص بطل تكون عنده خبره، تعال شوف شنو ال CV ماله. يعني مع احترامي حقهم، انا الحين اشوف اغلب الناس قاعدة تدرب private وتعطي معلومات وتعطي نصايح، يعني اللي ياخذه هو قاعد يتعلمه من مدربه قاعد يطبقه على جميع الناس، وهذا غلط. يمكن ما يمشي مع كل الناس. اكيد، لان نعم. جسم عن جسم يختلف. نعم. انت تشوف واحد ما لعب له 5 سنين 6 سنين، يا بس طلع له 6 pack قاعد يدرب، دخل بطوله وخذ مركز العاشر. حتى لو انت 11 حتى لو داش بطوله وماخذ مركز العاشر او الثامن، انت ما عندك الخبرة الكافيه. بس الحين مقطع كلامك، انا اسف، الحين في وايد من الدورات تقدم عن طريق الانترنت، يحضرها ويعرف كل معلوماتها، فهل هذا الشيء برايك اهل انه يكون مدرب؟ لا اكيد لا، لان انت يعني هذا علم انت ما راح تعلمه ب3 ايام او انت تاخذه بدوره او عن طريق الانترنت. خبره لازم بالاضافة الى دورات تسقل الخبرة. اكيد هذه الشغلات تساعدك، الدورات نعم. تساعد الانسان اللي عنده خبره، ولازم انت تكون مجرب. انا قلت لك بداية اللقاء، قلت لك الانسان اللاعب اقل اخطاء هو الافضل، افضل مركز. افضل شنو؟ مركز. افضل مركز اكيد. حلو. فاللاعب اللي يعني هي صايرة مثل شغله تجارية، بس انا ابي ادش النادي اعدل جسمي عشان انا ادرب الناس، وهذا الشيء يعني طموحه انه يفوز ببطولة حتى يدرب. مو كذي، هذا الشيء قاعد ينعكس على الشباب وعلى اللعبة كلها. يعني قبل احنا كنا نتعلم كانوا معروفين 2 3 4 5 معروفين اللي احنا نروح لهم ويعطونك من قلبهم، مو يعطيك اللي يعني على المستوى اللي هو يعرفه يعطيك اياه. نعم. لكن الحين اللي قاعد اشوفه ماكو فكر، ماكو علم، بس عنده لسان وعنده followers. اكيد في نسبه كبيرة من الموجودين لهم خبره. نطلع من النقطة هذه كابتن طارق، okay. بنروح لنقطة ثانية، البطولة ان شاء الله اللي بتشارك فيها متى؟ والله ان شاء الله انا مشعل، انا كنت مجهز ان شاء الله حق مستر اولمبيا، راح العب المحترفين. انصحك علي تبريزي انه شهر 10، ولكن كابتني نصحني انه قال اصبر شوي، نبي نسوي مستوى افضل. نعم. انا صار لي 6 شهور قاعد اشتغل معاه، وراح يعطيني هم 5 ل 6 شهور، هم بكمل معاه ان شاء الله. بتشوفون مستوى ان شاء الله يبشر بالخير. انا قاعد نشوف ما شاء الله جديد ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. يعطيك الف عافية كابتن طارق. الله يعافيك. عشنا معاك مجموعة من الحلقات الحلوة والمعلومات والحوار اللي من القلب للقلب حبيبي، وان شاء الله بتكون معنا ضيف في برنامج body building في المستقبل القريب العاجل ان شاء الله، وتمرين جديد وسوالف ثانية. ايش رايك؟ انا والله انا بس قبل لا ننهي، انا احب اشكرك اول شيء، واحب اشكر الاخوان الشباب اللي مساكين صار لهم 3 4 ساعات، يعطيهم العافية، يضبطون الشغل. يعني هذا مجهود صراحة يشكر عليه، وخاصة في الوقت الحالي احنا الاعلام عندنا ممكن مقصر مع هذه اللعبة، والبركة فيكم خاصة يعني اخر 4 5 سنين يا مشعل، انت والشباب مو مقصرين ويانا في خدمتكم طال عمرك، وجزاكم الله خير، والله يكثر من امثالكم. طول عمرك كابتن طارق، قواك الله. طبعا وعد معاكم ان شاء الله في الحلقات الجاية في برنامج body building، تابعونا واكيد بتشوفون كل يسركم لكل محبين الرياضة وكمال الاجسام، ونقدر نقول الجسم السليم، الجسم الصحي المميز. في امان الله. هذا اللي فاتح داره ويحب أهله وجاره، تحسه فيك ومنك حتى ولو ما يعرفك، عمره أبد ما يرد.